يعيطوا لي، قلت لها طلي تلقاها، قالت لي اني نطل مانيش نشوف. Aries. الصباح هي تلعب خت قشرتي كاع. شحال genre دائما هكذا، jamais نقعد. بصح تتقشي والقشر، parce que لازم تتقشري تحكي باش تعاودي تبرونزي مليح. وانا مبرونزي كي مهابل. الحق باباك بك خالية راح يدوهم اكواريوم، لو كان ما راحش يدير لنا فيلم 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 فيلم. هاني نتريتي في ال compte تاعي عصابة اللينجا يا تقشرت كاع، تقشرت غير حنا شوية، لازم برك نقعد ندير كريم. Aries. شتي جيتي مسخنة للبرودة. شتي dépression. ما تحبيش؟ الوقت راني في la piscine. تحبي توحشتي؟ يعني دائما كي نولي من holiday نولي مذكية، نحبش الشتا. قولوا بالله البنات كثروا les j'aime، شفتوا شحال هو يتعطل باش يجي واسمو. صباح الخير. نعاودو فازو سمنتي، قلت لا لا نوض منفخه، عباكم نوض الصباح نعاود نولي نرقد باش تكونوا على بالكم انا نوض الصباح على 5 تاع الصباح، نوض نصلي وندير كيما البارح غسلت المواعن كوزينه، نوض نصلي وكاع ونعاود نولي نرقد. هذا وين فطنت، عيطوا لي المسيت تاع تيمو parce que نسال رايحين excursion وما داش la pompe تاعو. صافي لولو راح دات الماراطون حتى راحت المسيت، هبطت نقعد لتحت قلت نفتح لكم live. والله شغل ماراطون مسكينه راحت دات لهم la pompe ديالو. راني جيت درت الزيت دوكا هنا، نوضوني من المسيد. شعري الله يبارك بو عليا يا اختي، انا كي تشوفيه مزعزع لك انا فوق الله العظيم غير وحدك يا اختي مع الصباح. والله خليني نفطن انا وراسك. فازو صباح الخير صباح النور. كلها تخليني، قالت لي شعرك الله يبارك، والله ماني فاهمه شغل اني دارتو مسرسب هنا شعري هاوليك. يا خي واش بيكم وحده راجلك الاخرى جا راجلك، واش بيكم تترجل لكم ان شاء الله نعرف نرد عليكم. واحد راجلك مازال يخدم الاخرى جا راجلك، واش بيكم وختي؟ صباح ربي لله محانه يا الراجل المحان. صباح النور. l'engagement عندي راه بزاف ثقيل. يتلا نوضوني المسيد وحق الله. صباح النور عمري، نموت عليك يسلمك اختي، ان شاء الله نكونوا خفيف خفيف هكذا نقصروا شوية. صباح الخير فزفوز، صباح النور لولو، صحة les vacances. ايه كان خلاص ودخلت البارح، اي تلعب فيها زعما توحشت وما توحشت والو، تموت على الدار. راني منفخه اختي، شتي هذا وين نط، شوف تنفاخ اختي تنفاخ، هذا وين نط، نوضوني المسيد. صباح الخير صباح النور. احنا البرودة. صباح النور. أول من صباح شفتيهم أول الصباح يبداو يعايروا راني مع الكسرة بزي. أو لا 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 شفتيهم؟ شوفي الرداء، أنا نخليكم تشوفوا الرداء مساكن. أنا راني في لندن، ابكي على الزهر اللي ما كاش ولا على السعد اللي غايد. شوفي صوت العصافير تزقزق اختي، كي تسمعي العصافير تزقزق قليل القليل اللي تزقزق له العصافير. يا واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حبيت. Bonjour فازو، bonjour. صباح النور فازو، صباح الخير، ربي يهنيك يسلمك عمري، ربي يدومها. شتو الكلام الصحيح اختي؟ ها ام العصافير سمعوهم سكتوا. هاي ناضت لولو، بالك دير حاجة نستقهووا بها، واش رايكم؟ فازو ما كاش تهلاي، والله فاش نتهلا اختي، حوسه مع vacances انا. لولو راح باباك كاش jus d'orange ولا ياعو كاش fruité؟ تشينا قطع لي تشينا خو، طبسيت علي fruité. عيش نروح نقول لك حاجة surprise. اني جالس شوية بريوش شوية نوتيلا، اروح نستقهوى وانا وياك، اروح نبنجو اروح. قال لي استنيني جاي، هاو جاي. ها عارفين ندي هاك نجيبو هاك ندي هاك نجيبو. جا طالع في الدروج عاود هبط راح يدير لي سنادي. دير لهم assiette تاع les grands chefs تاع les fruits. On a pas beaucoup de fruits بصح معليش دير اللي كاين. نوضوني المسيد، تعرفني كي نوضوني المسيد نوض بالخلعه، نوض مقلقة. Alors سيد كالميني. يوري نملة. هدى سلام فازو، ديري مبسس يبسس لك مصانك مع الصباح. انه انت الناس يروحوا vacances وانت تحكي على العجين وكاع سكتي لك فمك. الناس كاع في البحر، الناس الدنيا كاين غير كريستيانو وميسي وكاع اللي يدخلوا من les vacances. سكتي sportive، سكتي اختي، بس كتحكي على مبسس وتحكي على اختي. كاين دوك مبسس الناس كاع يتحوس كيفاش طق. حنا انا ما فاكين نروح للبحر ونولي نلقاو دايرين لي الكسرة لا الله ولا ال confiture، وانت جاية تبسسي عليا اختي. C'est bon انا عندي سمانه وعندي اكثر من 15 يوم انا دايرة les projets في راسي، انت مازالك projet مبسس. الله يوخدك ان شاء الله. على بها الناس لحقوا للمريخ وانتم مازالكم كارثة. على بالكم مازالكم تنعوا، مازالكم غير المشاكل منكم. صح لازم تتحلبوا صحاب السوشيال ميديا. روحوا حطوني في تيك توك، حطوني انا الهضرة وليت نقول لكم حطوني parce que تموتوا على les vidéos. روحوا من روحوا تحلبوا شوية دوك، غلقوا خلاص، غلقوا الحكاية تاع الصرا وروحوا نديروا هادي وروحوا نديروا هادي. تمسخريش اختي، انا وريت لكم المحتوى البارح، درت معاكم الظلمة وغدوه ندير معاكم الواجب، غدوه ندير الواجب. بصح ما تمسخريش جاية تقولي لي ديري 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 نبسس وديري انجاز دوك. لا لا دوك نبداو نوض ندير لك البغرير، تصحي tranquille. ربي يخليكم عندكم راجلك. راجلي c'est un amour. Femme de classe respectueuse que Dieu protège. صباح الخير والسعادة. أنا نحب النسا يكونوا classe يا ربي وما يجوناش هذوك. تحلية وبحال الفطور تنوضي من نهار الحراير، الحراير العام كاع وانا حراير، النهار كاع وانا مهبطت لكم السما. دوكا j'ai besoin de vacances حنونتي، انا رايحة نخمم des projets. دوكا نزيد نروح نخرج شوية، نروح نشري عفايس خصوني. وليدي عباك بلي راهو في المسيد يخرج حتى نهار الجمعة، فهمتي؟ حنا ولادنا مازالهم يقراو. Alors موراها لازم نخمم كيفاش نديه يواسي، نروح نفاكونسي، نفرغ راسي. انتي مازالك تحكي لي على الحراير العام كاع وحنا حراير، حراير بمعنى الكلمة اختي، حراير بمعنى الكلمة، ماشي تريكو اختي، بيجاما. وهادو راهم خرجوا، هادو شريتهم Primark، بيجاما هادي، بيجاما هاديك، بيجاما قصيرة قصيرة بيجاما. كل مرة يخرج هذه، عبالك عندي عامين ملي شريتها، بصح هذه خير شغل كي تغسل غسل وحط غسل وحط. وعندي واحدة اخرى، عندي واحدة اخرى تاع هذه اسمها la sirène، la sirène en français واسمها mermaid en anglais، تاع ديزني. نعرفهم كاع انايا، ما نلبسش برك. معليش اختي اميره ساره، معليش عرضت نسا كيما اختي راكي تشتمي فيا اختي، معليش عمري، ربي يحفظك ان شاء الله ولا يخلي لك. انتي لاله تنسى، انتي لاله تنسى اختي، مادام انسانه كيما انتي هكذا تعاير وكاع دوك يقولوا لي ما تعانديهاش، بصح c'est grave ما اختي، ما نقدرش ما نعندكش. حنا لازم انا كامراة لازم نوري للنساء تاع الصح، نوري لهم بلادهم واش هي رافده، فهمتي؟ انا علاش انا كيما يقولوا الناس عنابه كعبه وحده، انا نحب نوري لكم للناس كمية النساء والرداءة اللي في لسانهم والحقد والغيره. هي question c'est la jalousie. نساء غيورات، ما عندكم حتى دواء. لا بدك لا بلاك ربي بالحسد والغيره، غير قولي راحت حياتك. صدقيني، وانا نحب ن prouver للناس، نخلي من تعليقاتكم تبانوا. اذا انسانه كيما انا وهكي تهضري هكذا عليا، كارثه. انسانه صاحب التاريخ، تاريخ في الطبخ، تحبي ولا تكرهي، برص مع واقع ما تقدريش تخرجي منه. معلمة الطياب والديكور هي فازو. صباح الخير. نستناو لي واش حيجيب لي ماما mon mari، نحل لي فمي مع الصباح. تعليقات كارثه. شتي اختي، est-ce que دخلت انا، est-ce que دنيت ليهم؟ صباح الخير، صباح الخير. est-ce que دنيت ليهم؟ ما نعرف والو انا في بيلكور، تامني بربي بيلكور انا العقيبه وما كنتش نروح ليها. انا بيلكور كنا نروحو نقراو في Chaumont-Neuf، ومن بعد هذيك نروحو نلعبو hand، نلعب handball. يرفدني البوس على 5 تاع ال hand، يحطني في بيغ واسمو على 8 تاع الليل. اسمح انه انت بالك انت هذيك تاع الحومه واش درتي وتعرفي صبيط. ما نعرف والو اختي، بت بيلكور وهادي. بصح كاين عفايس ما كبرناش عليهم لتما، ما كبرناش على عفايس بزاف، بالك تعرفيهم انت اختي، الله غالب. شوفي مع الحاج ابراهيم هادي مليدي من كثرت ما نقولها عربي ولا يقول هضره ويقول لي الله غالب. N'importe quoi comme si toi يا اختي tu es jalouse، n'importe quoi. وهكذا ما تلعبيها classe وكي تهضري tu es jalouse. مسكينه عندك manque، عندك manque في حياتك اختي. روحي شوفي وين تطبقيها اختي، دزي. سلام ربي يهنيك. هذه هي لهنا اللي راهو خاصهم، اللي راهم حالهم هكذا اختي. قولي لهم الله يهنيهم هما، احنا الحمد لله اختي، والله والله اختي والله احنا لهنا عطاه لنا ربي وعرفنا له. انت باش كي تشوفي الدراري هكذا وتشوفي الراجل هكذا، ربي كيعطيك حاجة، ربي كيرزقك، عرفي تحافظي على الرزق ديالك. ربي كيعطيك المال، عرفي كيفاش تحافظي عليه وما تبدريش. ربي كيعطيك الدريه، عرفي كيفاش تحتفظي بهم وتخليهم دايرين بك. ربي كيعطيك الراجل، عرفي كيفاش تخليه كتفك، عرفي كيفاش تخليه سندك. فهمتي اختي؟ تلقايه دوكا وتلقايه هو من بعد، تكملوا الله الله ونس. فهمتي اختي؟ هذه هي الواحد كيفاش ي demander لهنا الواحد. دوكا انايا l'âge تاعي خليها ربي اختي، ادعي لهادوما مادام نفتحوا live ندعو لهادوما مساكن. Oui elles sont jalouses مع دوادات وغيورات. كارثة اختي ليلي، كيما تصرى لي ليا تصرى لكم هاد الحالة كو عايشينها. بصح نتوما كو عايشينها en vrai. وكان غير جاو يقابلوني، كان يجاو يقابلوني حق هاد العهد وربي شاهد غير نمسحهم من الدنيا. هذا السوشيال ميديا، السوشيال ميديا وختي. كثروا les j'aime البنات، كثروا ال j'aime j'aime j'aime. هما ما يجبدوا هاد الحوارات، الله غالب اختي، مسمومات. وانتم يا المهتمات كنت تقراو. ما سيتيه نسرين من يوما، لو كان سيتيه اختي تعرفي لا راجل ولا لا. لا اختي هاكي شتي لولو ما شاء الله ورامي ما شاء الله. واحد الراجل باش تقولي راجل وكتف تشوفي خلفته، الله الله بيبان كاع رامي يرفدك ويهرب بك اختي. قال لك ذاك الشبل من ذاك السبع. هكذا ولا كيفاش يقطع. انا وراسكم سقموها لي. شفتي وليدي رامي وبنتي لولو، قال لك هذاك الشبل من درع هذاك ويعطيه. كملي انت. المهم انا عرفت كيفاش نقولها لك، عرفت كيفاش نردها لك اختي. عيب عليك، خليها اختي خليها. والله غير صح المحقدات والغيورات الله يستر، كثروا ماشي يحبوا يحطموا الانسان. وتعرفي ناس معروفين وكاع هما اللي طالقينهم c'est des jalouses. كاين بزاف متقبين عليهم السما بالزخ والفوخ، بصح ما يبرونشيوش معاهم، برونشين غير مع فازو. ما كاش تشوفي الحملة اللي مدايرين عليا. est-ce que كاش نهار شفتوهم حطوا طيابي في تيك توك، يحطوا غير بنتي الاخرى وحطوا لها تصويرات تردوا. مصيبة مصيبة، حنا نضحكوا عليهم. حنا وحده كي تمرقي لها تغير منك وحسادات وتمرقي بلي راهم عصابة. واش بك كي هضرنا عليهم هاد العصابه؟ كاين اللي وجهها ما زادش وراتو، même كي وراتو كحل. انتي مريضه اختي، تكشفوا تكشفوا. بصح الله غالب، يقدروا يعيشوا plus ويقدروا يطيروا plus، mais المهم نكشفوا. ذاك الشبل من ذاك الاسد اختي. إيه، قولي لها رامي الله الله، رامي الله الله. ذاك الشبل منين جا؟ من هذاك الاسد. اسدي، اين انت يا اسدي؟ اسدي يا اسدي، يا عمري، يا بعد عمري، يا اسدي، يا عمري، او لا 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 لا، اسدي، شوفي اسدي يا عمري، يا روحي، يا عمري، والله يا عمري. الله غير تجيعو. خص ال jus d'orange، علاش ما جبت لنا ال jus d'orange؟ عباك لحسو الصباح رامي دخل لحسو يا خو شويتو fruité. هاكي عندك هذاك. جابت لي شويه. détox نجيب لك. تجيب شوية détox، ما حاجة تاكل انت. شو هاوليك هذا وكاع détoxé، ça va شويه. شفت يا خو المسيد داروا لي suspense حتى فتحت live باش ننسى. هاوليك عاودك، هاوليك يا دلالي لي الصوم يا دلالي بابا بزاف. شفتو واش دار هكذا باش نوضوني المسيد اختي براسي، ما نوضوني المسيد معايا السبع. good luck. عو راني حابة نروح من بعد شويه، راني حابة نروح ندير كاش shopping باش نحس روحي راني vacances. حابة نحس هكذا هكذا صعبه. سوف اسافر في المريخ. هيا هنا لولو، غدوه تخدم باش تشدوا، نروحوا غير انا وياك، نزيدو نديرو لهم procès، هما يروحوا يجيبوه. دوك يدير الساعة ويعيط لي، دوك يدير الساعة ويعيط لي. انت كيما يخرج عليك قبل ما يجي رام تيمو. رحت خواسمي، رحت كل على ربي. دوك هاي 10 بك، روح قبل ما يجي تيمو باش نلصقه لها خو. نلصقوا لها، نروحو en couple ونتعشاو برا وندخلو. جات راحت vacances سمانه برا الصما، غير نديرها بها. تروح تجيب خوها من المسيد ودير لهم ياكلوا، وانوض الصباح على 5:30. اقسم بالله غير خصك درت الكوزينة complet. تامنوا البارح كي كوبيت ال live، اقسم بالله غير رحت رقدت direct، خليت الكوزينة تنعي. بنتي عيانه، دخلت البارح مسكينه، ومن حمامات ياسمين باش l'aéroport ضربوا قريب ساعة وشي. مسكينه ناضت ما رقدتش 2 تاع الصباح، 4 كانت l'aéroport، كانت لازم تركب على 7 تاع الصباح، ومن بعد ركبوا على 11. راكي شايفه واش رانا رافدين مع نساء الجزائر. اقسم بالله يا اختي غير عيب، شفتينا كو رافدين صح. والله يا اختي امين، والله غير هادي عندك الحق، والله العظيم غير يا خويا انا انسانه ما كاش وحده simple كيما انا. حق هاد العهد وربي شاهد، même الوصفات نعطي لهم وصفات من قلبي. اعلنوا عليا الحرب، اني نحط لهم طاولات، حطيت لهم طاولات عندي 10 سنين، 10 سنين وانا ن exister يا خو امين. راك تشوف يا خو، اقسم بالله يا خو 12 سنة وانا طيب ونحط لهم les recettes من قلبي. دوك وخرج لي الالبوم الجديد تاع 2013 وكاع في هذا الوقت. الكسرة ما خليت ما علمت ودرت ووريت لهم، خداو على بالهم باللي شو كيش يتعاملوا. même تقول لك طاطا الله يخلي لي زوجي، سيا سيا عرفت ندير الدار وعرفت ندير الراجل وحكمت الراجل اللي يموت عليا. ان شاء الله ربي يطيحك في بنت الحلال، عددها مقلال، بصح ان شاء الله يا امين ربي يطيحك فيها. خديجة نوضي تسنبي فيها، ارواحي لهنا ورا السبابة العزيز، ما راكي قاعدة زيدي تري. بصح والله غير نخليك ريبونديتي له باش يعرف راسك الشامله. هاكي سبيتيه زعما، معليش بينو. انتو قلت لكم كي راكو تتعاملوا هاد التعاملات راكو تنقصوا باش تقعدوا في ديوركم، ولا كنتم مزوجات وخده. même تكوني مزوجه ما عندكش عرض تخافي عليها، عرفي بلي داك الراجل موخد. راكي غلطه اختي، ما كيش تعلمي باطل. الصفحة تاعي في 2012 انا حطيت لكم، حطيت 2013، في 2012 ما خرجوليش بزاف، كنت نخدم بزاف في ال profil تاعي، ما خدمتش في الصفحه. 2013 بصح الصباح انا حطيت لك الدليل البارح. 2013 ما كانش الخلاص، كنت نخدم من قلبي كتر، دوكا راني دايتها غير les lives. 2013 باطل حنونتي، حتى ل 2021 22 باش مارك ولا يخلص. انا قسما بالله غير découvri تو في la fin تاع 2021، فهمتي يا زينه؟ هذوك la seule اللي حياتي كاع وانا نخدم باطل، حق هاد النعمة تعميني. ما كانش اللي فتحوا ولا كي تقولي لا لا تنسى، كانوا يتضربوا ويعطوا في اليوتيوب. فازو كنت غير في la page تاعي وفي الواسمو في اوفر بلوغ، ما كنتش ندي من عنده سنتيم، ماشي حاطه même pas ال paiement، تدي الدراهم من نونت، ما كنتش ندي عليه 1000 فرنك. الاوفر بلوك تاعي من 2013 مفتوح يا الزينه. برحمة الحاج ابراهيم، غير كنت نقول لهم بكري اللي يعرفوني، نقول لهم علاش الحاج ابراهيم، نقول لهم ادعوا صدقه جارية على الحاج ابراهيم. c'est pas de ma faute حنونتي اذا دوكا ولا يخلص مارك، بصح فازو من 2012 وانا نحط les recettes باطل. يا اللي كي تقولي ما خدمتيش باطل وما كيش، دوك اللي مانيش نحط، لو كان عيني، لو كان راني كي كان عيني في هادو الدراهم زياده، لو كان راني كي المندوبه في اليوتيوب. هيا عو هيا نديرو plat، هيا نصوروا لهم بلاخو، هيا نديرو نحطو فيديو، هيا عو نحطو فيديو. روحي شوفي تيك توك، حق هذا النعمه، حق هذا النعمة ما ندي عليه 1000 فرنك. هايا à part هادوك les roses اللي بعتوهم c'est des centimes، les roses les fleurs، والله اقسم بالله ما ندي عليه دورو، وماشي تاع مليون. اختي انا عندي فيسبوك يا اختي في الدم يمشي، الله غالب، والانستا فهمتي، والانستا عييت منه parce que وثقوا لي الصفحه، صافي ما وليت ما نقدرش ندير الغناء، ما وليتش ندخلو بزاف، والله ما وليت ندخلو بزاف يا اختي. même الفرشيطه تاعي جاب لي تاع القلب. فازو راكي فحله بنت بلادي جيجي، ربي يحفظك اختي. هذه هي اختي، احنا رانا نضربوا واسمو على جرتكم، جربنا فيها petit déjeuner. الله الله، لا ما عندي ما نقول. دوك امين مسكين يمرمدوه. انا يعجبوني وصفاتك ناجحين. هيا اللي تحب تقصر مع فازوك تقصر عبير، راني هنا ربي يحفظك اختي. والله غير الصباح بيت النوم، تعرفوا راني دايرت لكم واحد ال programme تاع les recettes، شحال هي غايضتني كي ما حطيت لكمش les glaces la crème. قاعدة نقول انا بنادم الصيف الحق وما دايرت لهم، دايرة الوصفة تاع les glaces في ال blog وماشي دايرتهم في اليوتيوب. قلت انا بنادم، اقسم بالله ماني بنادم في هذه. مسحي الشوكولا دائما دير فيا هكذا بقتيه. هو تنزاد عمر لي هذه بالشوكولا. فازو واش راكي حبيبتي لولو؟ مليحة والله يسلم عليك ام لينا. راني حابة نقصر معاكم، نقصر معاكم دوك مع الصباح. هاي تضارب معاه قال له هو هضر بشكل عام، على بالي دوك يدخلوا فيه مسكين، راحت عليه اليوم تخلص عليه مال. Bonjour ma فازو، comment tu vas؟ كاش انا نخمم اختي قريب ان شاء الله، on sait jamais ان شاء الله اختي ان شاء الله. لازم programme، مازال وليدي مازال يقرا، راهم دوكا راحو excursion، داوهم الاكواريوم. اليوم الشبع حكايات. اليوم راح عنده ما يحكي لكم تيمو. وراهم les j'aime البنات؟ وراهم les j'aime؟ يلا beaucoup de j'aime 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 j'aime. جمونا القلوبه القلوبه القلوبه. هاكو concentrés معايا البنات، براو j'aime j'aime j'aime. كنتو concentrés معاك كيفاش عندها. شوفوا كتروا ال j'aime، شوفي كتري ال j'aime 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 j'aime. صح في التلفاز ويسلمك. واش راكم دايرين؟ قولوا لي. تيمو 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 ميمو تيمو نينو ميمو. Tu peux profiter que Timo est en sortie scolaire pour faire un bras faire un غلطتيها pour faire un bras fer à eau. راكي خربطتيها، انا قريتها كيما قلتيها. عخرج عخرج حنونتي. وحنا كي نديرو حاجة ما نقعدوش نصماطو، نديرو نعاودو. Alors راني لابسه petite robe، راني لابسه هاد الشغل، مازال لي بالبيجاما تاعي. هادي بيجاما حنونتي ماشي تريكو، فهمتو؟ Je profite. هي حلاوتها كي كان تيمو، كي نقصرو نضحكو، بصح كي نكونو هنا بلا تيمو ما عندنا ما شغل تجي حنا. بصحتك، نموت عليك. يسلمك ام مريم، راني نتقهوى معاك. بصحتك زويا عمري. صباح النور. كاش فطور؟ هما يديروا لك les j'aime، انت تربحي الدراهم هما يربحوا. البنات كثروا لنا les j'aime، يلا كثروا لنا الدراهم، كثروا لنا les j'aime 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 j'aime. يا اخي ماشي انت تخلصي، ماك يخلص، وانت واش دخلك يا اخي؟ ماشي يخرجوا من، يا اخي ماشي يخرجوا من ميزانية الدولة. غير اللي حسبتيني اختي، على بالك بلي même اغضباني نخلص عليه. ها انت علاش كي تتوجعي اختي؟ يا اخي ما يخرجوا من عند الامريكان ماشي من عندك. وغير انا اللي نربح، كاين اللي فتحتوا لهم ديور. انا والله ماشي تفتحي لي ديور، انا عندي راجل يخدم عليا وعندي. صح علاش كي تحسدي كي تقولي؟ وكاع انا دائما نجبد لكم هذا ال sujet اختي. نتوما راكو فاتحين ديور وراكو طلعتوا ديور ب les j'aime تاعكم وال partage وكاع. يلا كثروا لنا les j'aime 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 j'aime، beaucoup de partage البنات. يلا انا ما نعطي وصفات كاين promis ونديكم تحوسوا معايا، وغير ال calme وغير الحطه، ما تخرجيش من عند فازو ولا ما تستفادي. لا وتما راجلك قول له يلا نوض دير لي breakfast كيما هو. هادي على كاس jus d'orange. شوفوا بصح لازم ناكل غير هادية خلاص، je peux pas. ربي يحفظكم اللي راكم ديروا les j'aime و les cœurs، نموت عليكم. نموت نموت. Arrêtez de la répondre انا وراسك في خلاص، وراس يما سونيا غير خلاص. يلا قصروا، على باش نقصروا سونيا arrêtez هكذا باش كي نشوفها نتفكرك. هيا نستع ربي. ها يلا ها يلا شكون راهم d'accord مع سونيا؟ نموت عليكم وهاد les j'aime، نموت عليكم، نموت عليكم حق الله. يلا قولوا لنا واش راكم حابين. بصح قلت ما نطيب بالك لولو. قولوا له كاش عفسه نحبوا نديروها، تحبوا كاش وصفه نديروها؟ يلا قولوا لي واش حاجة ليكم حبيت نديرها لكم، زعما نقدر باش نشوف نقدر نبرومي لكم كاش وصفه نضل نقول لكم عليها ونقول لكم نحطها لكم في اليوتيوب. لا لا، غدو عندنا نهار chargé déjà، كي نخرجوا من بعد لازم نروح عند ال boucher، parce que غدوه لازم نبدا نطيب الصباح ان شاء الله. فيروز وين راهي فيروز؟ فيروز تاع البارح وراس يما يا فيروز، ما لقيت ال message تاعك في الانستغرام. قولوا لي فيروز وين راهي لهنا، قولوا فيروز تقدر تكون هنا فيروز ولا لا؟ لا يا ربي تكون هنا فيروز. قالت لي بعثت لك message في الانستغرام، وعندنا عندي les messages شحال هاي les gratins. انا les gratins، انا كي تقولي لي ديري les gratins، انا اليوتيوب تاعي كاع راهو غراتان. حكينا على موضوع الزواج، الاخر قال لها موضوع مليح وحي وخده. ماشي اليوم غدوه اختي، ماشي اليوم اللي نطيبها، اليوم ليلة محرم اختي طيبي. لا لا ماشي اليوم، قلتوا لي نهار الاربعاء واسيما ماني مطيبه اليوم. كان عرفت تقولوا كاع طيبوا اليوم، انا نطيب غدوه exceptionnel. انا نطيب في محرم، ما نطيبش في ليلته. بيتزا غير كيما درناها اختي، لا لا بيتزا غير à éviter، غير كيما درناها. تاكوس، تاكوس oui، tacos il est bien، بصح ماشي نحطو في اليوتيوب، بالك يندار العشاء. ديري كسكس، لا لا ماشي اليوم. نقولوا له good morning everyone، good morning. علي اروح انت نوري لك، اروح. نقولوا فازوا عندها حمان يقتلوني غير مع الباربيكيو والصلاة واللي جو واللي مباراة حنا يقتل في كندا. اختي بصحتكم نورا، هضر بيها ما كاش كيما الباربيكيو، شاعلي الجمر ويلا قلع. الساندويتش تاع الصيف خفاف الله مهلكينكم ب les sandwichs اختي، ما كاش اختراع ما داروهولكمش بالساندويتش. الساندويتش داير حاله في السوشيال ميديا، وين نضل نلقى الخبز الخبز تقولي يعرفوا لكم اختي، انا ما نعرفش هكذا. انا جاب ربي هذاك الساندويتش هو اللي يشد اليد بزاف، je trouve هذوك الساندويتشات التحرحيره تاعو اكثر منه الخبز والفارينه وغد عجني وحلي، كانوا ما جيتو ديروه بالخبز واجد. تزيدو تشقاو ديرو انتو الخبز. السوشيال ميديا كاع راهو خبابز. والله بايله، حق الله العظيم، غير الصباح كنت نشوف فيها، حق الله. عباكم شحال عندي ما درتها شي صايرة كي الظلمه. oh my God، شحال عندي ما ضربتش la paella، c'est incroyable. شحال عندي ما درتش la paella، الله الله بزاف. كي نشوفك تاكلي تفتحت لي الشهيه. مانيش نغمس، راني ناكل simple. احنا مشكلتنا واحد ما عندنا حتى واحد ياكل دوك. spaghetti sauce tomate فازو، بصحتكم. راكي عليا باش نطيب دوكا؟ non، كنت نقول لكم بالك كاش وصفه في اليوتيوب حنوتي، بصح non، باش نطيب منو. كيما قلت لكم دوكا لا خرجت ومن بعد لا خرجنا درنا انا وقاعدتك ما نجي ماكله يدبروا راسهم. لولو تدبر راسها بعدا، لا كانت خدامه السير طيب وزيد باش تدي معاها. هذه لا خدامه غدوه. راكي شايفه واش رانا رافدين. OK، الكلام هذا يقيس الخانات اللي يدوروا معاهم واللي تعرفون بلي الحبس. السلام سلام، oui يا صمغ العربي، انت واش تكون فيه؟ رحم باباك. سلطة بطاطا، سلطة بطاطا دارتها صاحبتي البارح، قالت لي درت بطاطا بالزيتون بالبصل، هايلة هايلة السلطة، راني دايرتها في اليوتيوب، سلطة صيفية هذيك top. كاين اللي زيدي تقدري تزيدي لها ال thon، كاع البطاطا تاع ال thon et tout ça تجي تهبل، هذيك نحبها. une bonne salade كيما هذيك salade تاع salade de pommes de terre هايلة معدنوس et tout ça، j'adore. بعدا كي تزيدي لها ال thon ولا غير ديريها بالبصل، les tomates، les cornichons، oh là là، هذيك chargée. شلاضه تاع البطاطا، سلطة تاع البطاطا chargée حنونه، un repas complet. صافا فاز سوال عليك عمري. سلطة تاع البطاطا un repas complet حنونتي top. الزول السلام، bonjour، بصحتك. يسلمك اختي. لازانيا لو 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 ما تهضرناش، هادي دوك السخانه اختي. sauce bolognaise عندي، لازانيا عندي، les lasagnes express اللي ما فنديرهم انا في المقله sans four هادوك. oui، تعرفوها la recette تاعي تاع les lasagnes express؟ قولوا لي oui ولا non، est-ce que تعرفوا la recette تاعي تاع les lasagnes express؟ للناس اللي راكو جدد معايا، بالك شحال عندي ما publi يتش les recettes تاع اليوتيوب. فازو تعيشي ديري لنا des recettes populaires تاع. ما كاش هنا les recettes تاع les Anglais، ما كاش والله ما يسعاو. كاين ال mash هذيك درتها لكم، البطاطا هذيك ب la crème fraîche، درت لكم ال roast chicken اللي عمرته لكم بالزبده وكاع شفتوه كيفاش يخرج على السولي. ال roast هذه هي اكبر spécialité تاعهم. وهذاك Victoria cake، هذاك Victoria cake ما normal اختي ندير ب la crème fraîche هذيك تطلعيها بلا la crème chantilly من الداخل avec des fraises، ويديروا une simple génoise vanille. لا دارتو لولو نهار الكوفيد، درناه كيف كيف live في 2020، دارتو لكم لولو Victorian cake. ما عندهمش حنونتي les Anglais، اكلات تاعهم كارثه، ما بداش نختار عليك بو عليا. un bon cordon، ال cordon bleu il est bien قليان، ولا غير عندي le blanc de poulet. شحال عندي ما درتش ال cordon bleu. خم الضربة هذه، شوفوا هاد العفايس كاع درتهم لكم في اليوتيوب، من موراه ما زادوش طابو في الدار، c'est incroyable. فازوا فحله وحره شاطرة وساجيه، الله يبارك فيك حنونه. كلنا تعرفيني عندي مده وانا نتبعك. يسلمك. انا حابة ديري لنا فطور انجليزي، درناها لكم ديك خطره، دارته لكم لولو بالبيض باللوبيا et tout ça، داك اللوبيا حلوة درناه لكم ودرنا live. بالك نديرو لكم دوك، نقول لولو دير فيديو نحطوه لكم في اليوتيوب ان شاء الله. يسلمك عمري حنونه. ديري سوفلي مقرمش ومقلي ومقلين يجوا يهبلوا. علاش هكا؟ بصح انا. فاز tu connais un peu le foot؟ Yes، sans pitié، في الدم يخ، انا ال foot في الدم، في الدم، في الدم ال football. Tu connais le foot منك صح يا اختي. انا ميسي ملي راح دوكا يلعب في ميامي وانا خلاص في المخ داخل، راني نتبع فيه خطوة خطوه. بنزيما، النصر، الاخر منا، الاخر الاتحاد، كارثة ال football، انا في الدم يمشي. بصحتك القعدة حنونه، يسلمك عمري. Tu connais les joueurs؟ Bien sûr حنونتي، غتدخلي في المفيد. دخلي في المفيد اختي، راكي بزاف دخلت مقدمات مقدمات، تدخلي في المفيد. Je connais des joueurs؟ دخلي في المفيد اختي، دخلي. حياتي كاع نعرف les joueurs sans pitié كاع. Je t'aime فازو عمري الستوتة. Tu connais les joueurs؟ من بعد قالت لي je t'aime فازو. C'est quoi le مفيد؟ لازم تحياتي لك، يسلمك عمري. يسلمك عمري حنونة. يا سلام على حب. واش طيبتوا نتوما؟ واش درتوا للفطور؟ انا دوكا عندي حوايج، دوك نروح نخرجهم، نجيب ننشرهم، ننشر حوايج et tout ça، ومن بعد نستنى. على بالي دوك يزيد ساعة زوج قبل ما يخرج سيمو يعيط لي نخرجوا باش ما ندوش معانا. Tu es toute belle، merci، t'es un amour فازو، merci كريمة. سلام، تونسية من الكويت. أهلا نزيهة، أهلا ناس تونس، أهلا وسهلا. شوقتني لولو باش نزيد نجي نزور تونس، تونس الخضراء. الفيسبوك ما كانش فيه فازو. تحية فازو. وين هاد البلاد؟ وين هالبلد؟ لندن. يلا ديرونا beaucoup de partage، كثرونا les j'aime، راكو حبستو j'aime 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 j'aime، cœur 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 cœur. يسلمك اختي brave femme فازو، ربي يحفظك. يا سلام على حبي، حبي زيفو بنزاتوني. تايلور مرت محرزة يتحوس على وحدة طيب لها في الدار، avec un grand plaisir. لو كان زعما تخير هكذا وندير un concours ونولي نطيب عند محرز ومرتو، avec un grand plaisir نروح نطيب لهم. واو، un joueur كيما محرز يا بوزيان، لو كان تتمنيت تكون كيما هو. بصح انا بطيابي ونخلي وليد بلادي joueur كيما زيفو. زيفو لازم انت تقعد تحلم وش وصل ليه محرز. ما على الطياب، انا هذه هي خدمة نساء، والخدمة ما فيهاش عيب عمري. هذه باش تكون انت بصح انت كرجل normalement كي تشوف محرز وين الحق وانت مازال لك الدور في un live تاع نساء، هذاك تولي بالقرداش باش تشوف un joueur، un homme كيما محرز وكيما زيدان وكيما بنزيما وكيما وكيما وكيما، la liste طويله، وين لحقوا وانت تدور في les délices de فازو. انا والله العظيم لو كان نروح، لو كان زعما يخيروني نروح عند تايلور la famille تاعهم ومع محرز ونطيب لهم، une famille كيما هادوما، اقسم بالله غير normal، ونزيد ندير لهم des menus top ونزيد واو. وراو المشكل؟ بصح انت وخدتك تضرب على محرز يدي 300 mille ولا اكثر، يدي واحد 400 500 mille euros par semaine. اضرب القرداش وقول خير. صحيح. اضرب بالقرداش هاك ندب حناكك. هذاك les zones القالي بلاصة اخرى كاين. شوف تتصل بها لا عندك، مادام عندك هاد الخبر c'est que vraiment يقربوك. قول لهم هنا هنا فازو فونس والله غير فونس. تبارك الله عليك شاطرة والله العظيم. انت هضرت عليها وانا بديت نحلم، اني بديت نحلم لو كان نخدم tu mérites فازو. والله اني بديت نحلم لو كان نروح نخدم عندهم، ندير لهم الله لعبك نولي الباد يو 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 يو. قاتل عطاتك يا خو فايتو. فازو واش راهو تيمو؟ والله غير السؤال عليك يا اختي، والله غير اليوم داو ياسر واحد stress اليوم عليه. Bon كيما على بالكم نقول لكم رامي عنده un problème دوكا كي راهو صغير، عنده un problème تاع l'asthme، صافي عنده ازمة شوية، بصح كي كبر بدات تروح له. مع الاول كنا زوج خطرات ثلاثة رانا في السبيطار، دوك الحمد لله الحمد لله هاد العامين الاخرين ما كاش كاع، قالوا لي قد ما يكبر تروح له. صافي وحنا في المسيد ماركينا باللي خلاص عنده une pompe، هو la pompe هادي يديرها غير الصباح، عنده خضر عنده marron عنده bleu. Alors ال marron يدير زوج. اليوم كان عندهم une sortie، عندهم une sortie حيدوهم الاكواريوم. علاش انا نوض الصباح ربي درت كوزينتي، درت الدار، درت هادي، صليت صلاتي، درت كلش، وقعدت واحد السويعه عاودت وليت رقدت. هو باباه لبس له كاع يديك وداه، يعيطوا لي على 10 غير نسمع تليفوني طين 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 طين. وشنو قالوا لك؟ رانا رايحين excursion دوك، عندك 5 دقائق ولا مع الاول 5 دقائق باش تجيبي la pompe، ما راهيش عندنا. يا وختي بدات l'alerte مزيان هنا لولو، نعيط لعقل ليني بعيد شوية mais هكداك هو الحق. علاش الحق جاي لقاني هنا؟ علاش فتحت معكم live؟ قالت لك 5، من بعد قالت لي سنان انا نهضر من الهاي تيتشا، قالت لي نزيد لكم ساعة، نزيد لكم 5 دقائق 10 minutes. مسكينه لولو كيفاش لبست وكيفاش قالت لك ما يقدرش يروح impossible. لو كان شوفوا الانجليز كيفاش هو كان بلاصة واحدة يقول لك normal، قالت لك لو كان ما تجيبوش la pompe تاعو impossible يروح معنا l'excursion. وهي حاجة عادية اختي، ما خلاص دار الزوج تاعو تاع الصباح، بصح يفيتيو بعيد الشر، بعيد الشر تجيه une attaque بعيد الشر. Mais هما هادشي كاع احتياطات تاع اختي. عيطوا لي داروا لي pression كحلة، قعدت هنا هما قالوا 2 دقائق بالدقيقة عيطوا لي، لحقت ديمارات دارت هادي انا معاهم هنا حتى لحقت الاولى، ومن بعد نلقاها هي وباباها داخلين. داولوا عباك لو كان ما راحش معاهم اليوم، ومازالوا هاد السمانه الاخرى في المسيد، وداوه هنا اكواريوم تاع لندن، اكواريوم من الله الله اسمه شنو اكواريوم، يروح يشوفوها فيها هذوك les dauphins وال requins والدنيا. هو كشتو حياته في les requins. Imagine ما راحش اليوم، لو كان حطنا اليوم في ال news. الحمد لله راحت تجري لولو ولحقوا هي وباباها. لولو حطت لهم la pompe لتما وهو راح ديمارا وعاود جاب لولو جا. هذه هي الحكاية. ربي يشافي كل تاعي. ايه عنده problème تاع ازمة، ربي يشافيه لك. ولدي تان عنده problème، ايه بصح مع الوقت كي يكبر ان شاء الله تروح له. الحمد لله حنا ما عندناش في الدار هنايا هذا الدخان والشيشه هادو كاع éviter. كاين دراري بزاف تشد لهم parce que des fois يبداو كنت تعرفوا يكونوا في الدار ما يلتهاوش. بصح هادي تاع الازمة ال génération الاخرى تاعنا في هاد البلاد كاع يتك السن تاعو نصهم كاع يتك حكوا على موراها جا direct الكوفيد. ربي يشافيه اختي. بازوز خصيتك ردي عليا، ما شتكش فوت سلطاني. لا ما شتك اختي. صباح النور. اختي ولا غير ما قد لازم نكملو. دار لي 3. بالشفا عليك ان شاء الله. بالشفا على وليدك ان شاء الله زيفو. C'est quoi les brioches هادو؟ بريوش حنونتي، بريوش دار لي برك فوق، درنا فوقو نوتيلا وكان فيه ان شاء الله. صباح الخير اختي، ربي يشافيه محبوب الجماهير تبارك الرحمن، محبوب الجماهير ربي يحفظه يسلمك اختي تيمو. الحمد لله. صباح الخير من جيجل، بصحتكم تشبيكه في خاطر فازو. يلا البنات كثرونا، جمجمونا شوية، beaucoup de j'aime، maximum de partage. اللي يقدر يبارطاجي ال live يديرنا maximum de partage، اللي ما شافش ال live دوك يشوفوه من بعد. زو la classe، beaucoup de j'aime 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 j'aime، ربي يحفظكم ان شاء الله. Merci beaucoup. T'as déjà vu des stars en Angleterre فازو؟ انا les stars ما شفتهمش الكتارة في لندن. Les stars اللي كيما اللي نحبها هنا شفت العجب المعجب، جون سينا شفتو هنا في O2 Arena نهار جا دار combat هنا واسمو جون سينا كاع واسمهم. جيمي اوليفر كنا كان في المسيد تاع لولو كي كانوا year 1 2 2 حتى year 6 primary school، ضرب معاهم 4 سنين هو يطيب لهم في المسيد. لولو نهار كانت صغيرة. جيمي اوليفر هنا كنا كي نروح نصبح عليه كي نولي نقول الله غالب ما كاش وقت التليفونات والتصاور. يخه يخه يخه. شفت العجب المعجب هنا، شفت même des acteurs تاع عرب وكاع كانوا يجوا هنا نتلاقاهم up لندن يكونوا خارجين من المترو. شفت العجب هنا، العجب العجب. و des stars واحد اخرين شفتهم في بلاد العرب، تقدري تقولي كاع شفتهم. كثر les chanteurs، اي chanteur يخطر في بالك شفتو غير احلام. وفي الجزائر تانيك جولدن رامزي درت عنده stage. جولدن رامزي تلاقيت واحد 3 خطرات ولا 4. اذا تعرفوا جولدن رامزي. Une peau radieuse، الله يبارك يسلمك اختي. قابرتي la peau. والله غير حتى bien هكذا كي تكونوا زعما هكذا تكونوا تقصروا يتوسى هكذا، كي يكون ال live bien هكذا وحده كي تكون تهضر والله غير توحش. Des fois كي يكون live هايج اقسم بالله les commentaires وما يطلعوليش. اليوم c'est pas normal، même les commentaires راني نقدر نقراهم. صباح الخير يا الجيجليه، يسلمك روفيدا زيكارا. زيكارا نتوما جواج لا اختي la famille زيكارا، نعرفكم مليح، قرات معايا كاع. انتي 100% جيجل. ماشي يدير هذا رمزي طيب يا جولدن رمزي حنونتي. واو هادو جيمي اوليفر وجولدن رمزي number 1 هنا في الانجليز في الطياب. درت عنده stage en 2015، حبست في 2015 parce que كنت لازم نهبط، ما قدرتش نكمل parce que ما حبوش يعطوني vacances 15 jours وانا كان لازم نهبط للجزائر. جوزت ال réveillon تما في 2015، la période اللي كنت فيها كنت راح نكمل باش ندير work placement. كملت stage تاعي عنده، كنت work placement باش ندير 3 semaines حتى ل 4 semaines تاع work placement. درت 2 semaines وكان لازم يعطوني vacances، كان عندي ال droit، ما عطاو بروماوهولي. ومن بعد هذيك امر غيره، صرات غيره و concurrence، واحد les sandwichs. انا حكيت الحكاية كاع. après كي داوها داوها عقابي، انا وين يدوها عقابي. بصح درت غلطه كارثيه، ما كانش لازم النيفو الخسارة هذاك الوقت، parce que هذاك الدبلوم كان راح يلعب لي دور كبير كبير في حياتي. mais معليش، رحت للجزائر يا ولدي، كنت هابطة vacances تاع 10 ايام هما قلت لهم، كي ما عطاوهوليش، كي ديت النيف رحت ضربت شهر في الجزائر. فزفوز فزفوز، il fait combien de degrés؟ Il fait combien de degrés en Angleterre؟ والله يا اختي 18، راهي 18 à لندن. من العوانه وبنت بالكور، على بالي اختي، على بالي بنت بالكور، la famille زيكاها نعرفكم مليح. Bonne journée ma puce، gros bisous، see you، bye bye سونيا. Je suis une حريدي de جيجل. اه وا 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 وا، حاريتي ولا حريدي؟ انا نعرف la famille حاريتي مليح، حريدي peut-être. Bonjour فازو، bonjour نزيهه، واش راكي؟ ان شاء الله تكوني بخير، لاباس، الصحة مليحه. راكي جيتي في la fin تاع ال live، راتيتي le petit déj. شكرا حبيبتي، نوضوني من النعاس، من التنفخ. والله واش راكم؟ والله السؤال عليك نزيهه، وانتي واش راكي؟ Comment vas-tu؟ نط على 5 تاع الصباح، كنت مع ال live ديالك تاع البارح، شتك حكمتك la tension مع الاخر يا نزيهه. حق الله غير شفت ال live تاعك على 5:30 وكنتي تلعبي تانيك، شتك تلعبي Candy Crush. Nous il fait 21 degrés en Belgique. بصحتكم، الحمد لله ma chérie، بصحتك. يسلمك الزول فازو، الزول عمري. يلا كثرونا les j'aime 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 j'aime. Bonjour هانيه، bonjour، ça fait longtemps qui fait jour. نحبكم نحبكم كي ترياجيو، كي نقول لكم beaucoup j'aime ديروهم. شغل تاع تيك توك، اكبس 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 اكبس، دوك نقلبوها من بعد تيك توك نولو طياب. بس خلينا نروحو vacances. نحبوك فازو، حنا حنان من تيبان، نعشقكم امور اختي. القلب القلب بابا. الحمد لله فازو بنتك انتي بالصحة والهنا اختي، من القلب للقلب اختي، بصح ربي يفرحك ليها وتشوفيها في اعلى المراتب وتلحقي بها ان شاء الله، تشوفيها عروسة وتلحقي لولادها اختي، باش يوليو يقولوا لك mamie. برسم ما نتمنى كل وحده يولوا يقولوا لها mamie، كاع تولوا جدات. بصح على بالي بلي دوك نسبقكم انا وختي، نسبقكم انا بكلمة mamie، tu mérites عمري. يلا j'aime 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 الحباب، maximum de partage، ربي يعطيكم الرضا ان شاء الله، باش اللي ما شافش ال live دوكا يشوفوه من بعد. Tu préfères Paris ou Londres؟ Londres حنونتي، Londres Londres، فرق الارض والسماء والارض. Londres، on dit Londres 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 Londres، والعقلية والتربية والاخلاق تاع لندر وناس لندن وناس التربية الانجليزية كارثه. Je préfère Londres 100% على باري، وكان دوكا نقدر نعيش فيها normal. famille تاعو كاع تما، داري تما عندي، وحق الله العظيم نعيش comme une princesse. Mais jamais كان عندي un choix في التسعينات باش نعيش تما، ما impossible impossible، ما عندها حتى علاقة لندن مع باري، impossible. كانوا بكري نقولوا هكذا، عبا قال لي نروحو نقضوا، قلت له نقضوا تما، قلت له كلش ولا يلهب، نندب عليهم كلش دوبلا. كنت نحب les courses et tout ça تاع باريس، حاجة واحدة اخرى المعيشه. لو كان ولادي وكان ماشي هكذا، non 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 non، ما نقدرش. المعيشة تاع فرنسا كارثه. تلقايني les lives وكان كي نكلاشي ونندب ونطيبني ودني والزنوقي والنسيوات وال politique وبرا تاع j'ai des problèmes avec ma femme، اللبسه تتبدل، كلشي يتسوق، اخو نولي ما من السهرات. كارثه، وش بيك تمسخري انت؟ النساء كارثه، اكبر مرض في الحياة هما النساء. بالك كنت نوضو تصاحبوا، نكذب عليكم، رحت لتما انا في التسعينات. شحال كان في عمرها لولو؟ En 2000 جوزت ال réveillon تما. ال réveillon تاع 2000 تاع Tour Eiffel، كي بدات الدنيا تبيض، تما انا بنتي لولو كان في عمرها 18 mois، خليناها ل mon beau-père الله يرحمه. لوستي تاني كانت خلات وليدها، كان هكذاك عامين، وكان رمضان يا جدكم. لا كنت شفا ولا راني نكذب؟ قولوا لي انتي كدابه. en 2000 كنا نهار ضرب 2000، جونفي 2000، كان رمضان، دخلنا سحرنا، اقسم بالله العظيم، سهرة للصباح ومن بعد سهرنا ال réveillon 2020، 2000، 2000 كي طردقت. كنت راح نقعد تما 9 شهور 8، عاود دخلت. اولو لو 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 لو، عدوة المرأة هي المرأة، bien sûr حنونتي. لو كان راني الصحابات ودعاوي الشر، ما من الطريق الغير مستاهل. من عاشر قوما 40 يوما اصبح منهم. تحية فرنسا ويدبروا راسها، وتحياتي كاع اللي راهم عايشين تما. بصح اختي كل وحده وعيشتها، كاين وحده يكون عليها pression بزاف، كاين وحده ماشي سامعين بها، تكون وحده شاده دارها، شاده حياتها. ماشي نقول لكم معناتها فرنسا ماشي مليحه، حاشا، دبر راس، رانا قاعدتك في غربه. بصح vis-à-vis à moi، لو كان انايا العيشة تما بزاف بزاف واعرة عليا، ماشي واعرة عليا question هكذا وهكذا، كارثه. لو كان انا خرجت على j'ai des principes وهادي، بصح ما تعرفيه نكذب عليكم، بزاف تديك الهاوية في فرنسا. حنا انا عايشين cool لا تشيتشين، بعد un week-end comme ça les copines، ومن بعد نجي لك منا يو انا هنا وقاطعت لهم. كاين يجي يقولوا لي فازو نجي نديك، فازو نخرجوا، قسما بالله ما نحب غنسكن tu es ma chérie. والله يا اختي نكذب عليكم، فرنسا واعرة حبالها. كان دوك كان راني في ال volant طوايش عون تلاقى معاه par correspondance، ما كان aucun lien famille، ما كاش حظي. ما راني نقول لك لو كان ال milieu انايا انا vis-à-vis لو كان l'entourage اللي نعرف اللي راح نعرفو، انا شكتو بلي هكا يحبوا يتجبدوك déjà هكذا وحابين يتجبدوني. خلي لو كان اني تما كارثه. انا تما صحاب دعوتي نصهم كاع من فرنسا يعطوا les ordres لهنا. فازو اللي شاده فيه وصلها. لا لا، كي غلطه انا يا نزيهه، نزيهه، انا على بالي واش كي تقصدي لي ساده في اصولها. الحمد لله انا 46 سنة اختي. انت راكي تشوفي بالسوشيال ميديا واش راهو صاري، راكي تشوفي بالسوشيال ميديا واش راهي صاري. والمراة يقول لك النساء قليله عقل ودين. حنونتي انا فرنسا نعرفها مليحة زينه. باريس انت قلتي لي بالك عندك عائلتك تم، خاوتك، وبالك l'entourage تاعهم، كي تقولي عندك خاوتك ما شاء الله، même كي يكونوا القضيان وين يقضوا هادو l'entourage تاعهم. انا اللي كون قلت لك milieu تاع السوشيال ميديا وكيما رانا دوكا ونسى، يقول لك النساء كارثة حنونتي. واش بك؟ bien sûr شادين في اصولنا، وما يجي وحده ما تجي تهزك، مستحيل تقدري تبدلي شخصيتك، مستحيل. بصح ما راحش يطلقوك اختي، ما يطلقوكش. وتاني كلاويه وتولي des fois شكون وري لي وحده ما تقدرش تغلط ولا تواسي، تولي وحده تجي تقول لك انا هكذا وراني toujours كل خطرات تعفسلي. وحده تقول لي ما كاش مثلها، ومن بعد يبداو يضربوا فيا من تحت. خليكم نكون sur place بداري تما، وتيجوا لعندي لتم يصدموا. نولي باش من نقول له ديني، نو كان نولي نقول له الدين نسوق. انا هنا راني في راحه. je veux dire هي قالت لك باري باري ولندر. انا هنا لندر عمري ما قلت له السنة نروح لازم نتجوز هذيك جوزت، لازم نروح ندير، لازم الطوموبيل. non، راضية بالعيشه تاع هنا، العيشة تاع هنا واو، راني راضية والحمد لله. راجل ما تعرفي تانيك راجلي دوكا لو كان راني في فرنسا وقدام فاميلتو complet، فاميلتو كاع عايشين تما. imagine تانيك لو كان راهو قدام فاميلتو، قدام دارهم، خاوتو كاع، حياة تكون واحدة اخرى. مانيش نهضر vis-à-vis زعما هكذا وهكذا، بالك اني عند يما، اني عند خويا، اني عند صحابي. ما هو كان عندنا restaurant تما يا ولدي، closing down، غلقنا ودخلت. وش بيك؟ ما هي اختي les clientes ما normal عايشين غير بروح شغل تعلقي لهم طابلو في الخير. حلينا restaurant، اغلط خلطه في الحياه. كانيطا وتجي تقول لك نخلص السمانه الجاية اختي. كانيطا جيت كانيطا تقول له marqué في الحيط. اش بيك؟ العربيات تاعنا واعرين تما، كارثة اختي. يعني انت ماشي غير انا، ممكن même الزوج تاعك العيشة تاعو تنقلب تنقلب تنقلب. بالك انا tu as raison، بالك انا نكون شاده روحي ون tranquille، نكون مهنية في داري، تلقايه هو بالك يلقى ياخذ طريق واحد اخرى. هنا راه خدمة الدار، ما كاش دح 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 بزاف. لا انا توكو على بالكم واش راني نهضر من الاخر اختي. العربيات تاعنا تما الا من رحم et c'est dommage. وبالك بنتي لو كان شفتوها تربيه واحدة اخرى اختي، لو كان لحقت 18 سنة دير لي واحد وتقول لي راني مخطوبه، تضرب 10 سنين يوم مخطوبه، من بعد تروح تتزوج لي عام ومن بعد تقول لي راني célibataire. نص القاموس عامل هكذا اختي. انا فرنسا حفظتها كي جيبي، حفظتها كي جيبي، même التربية تاعها. c'est rare وين تخرجي طفله، c'est rare وين تخرجي طفله فحله، c'est rare. t'as raison فازو حبيبتي والله. قولوا له على بالنا فازو رانا شايفين والله العظيم غير كارثة. الحمد لله يا ربي قادرة نعيش لتما سلطان زماني، اقسم بالله. ونقول زعما او communauté صح صح صح، نقدر communauté وبلاد بلادي ما نحلو. كان نلقى ما ندوش مارشيات ما تتهناي، تدخلي برا ما تتهناي، كاين رجال بنساهم وما تتهنايش منهم، لا حطوك بين عينيهم الجيران ما يطلقوك ويصح. اقسم بالله ما تقدري تروحي للمترو تنخلعي، البنات النهار قاع تي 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 وراي هذا ولا عرفت هذا ويزيروا عليها مهبوله اختي. من بعد يقول لك ينضرب. مازالت في فرنسا تشوفي لي العراس دوكا تاع فرنسا تقول شوية يقول لك نضربوا البارود عليهم باش يقعد هذا ي prouver، يفضحوك يبهدلوك البنات ولا يفضحوا مع الجيران، باباهم يولي يمشي وهبط راسو برا وش بيك، يولي يحوس يضرب البارود اختي باش يقول لهم ما بنتي الله الله يتزوجت شوية ويحطها في الاعلانات. شوية كي وخده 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 18 سنة تقول لك راني fiancée، تقعد تخمم لك على عرس تاعها حتى تلحق 22 23، تضرب له 5 سنين وهي مخطوبه باش تقدر تخرج وتدخل، ومن بعد شحال من خطره tromper وتعاود غير باش يعتها راهي je suis fiancée. يما العزيزة بعيد الشر. يسلمك. هكذا احنا رانا قصرنا. هذيك هي. انت لو سيرجي، انت راني دايرتك من الصباح وكي ت poser les questions، راني ناخذ راهم عاجبني les questions تاعك وعلى بالي يسمى مع الاخر لحقنا واش راكي حابة يسمى من الاخر. لحقتي les joueurs، لحقتي هذه، لحقتي من الاخر. قلت لكم انا بزاف مرحيه، اكي لحقتي زعما واش حبيتي. انا un sujet هايل هذا اللي قلتي فيه، يعني انت الواحد قال الشيء ce qu'il pense، يعني انت على كل واسمو. بصح عادي انا je vois pas علاش قلتي لي سمحي لي، ما parce que ما قلتي حتى حاجة ماشي. سقسيتيني لا شكون خير فرنسا باري ولا لندن، انا جاوبتك بكل اطلاق، واللي عايشين هنايا كاع يتيك على بالهم بلي هذا هو الجواب. عادي حنونتي، وما تنسايش عندي جنسية فرنسية، ولادي عندهم جنسية فرنسية، والزوج تاعي عنده جداته والعرق تاعو فرنسي اسباني. انت برك باش تكوني على بالك، يعني عندنا كاين العروق وبجنسيتي الفرنسية، يعني انت ما عندي حتى problème مع الفرنسيين، بس المشكل مع ال communauté شوية برك، communauté شوية واعرة، تولي ما راكي حاكمه دارك ما كي حاكمه سبعك من الاخر، وغير المشاكل و les carambolages. اصلا هاد التخطيطات العصابات واكبر شيء اللي راهو صاري في السوشيال ميديا والترافيكات وكلش وصاري من عند الجاليات اللي عايشين في فرنسا، تخربيش كاع يعرف اختي. هاي فاز والله غير انتي fort، راكي مليحة يسلمك اختي. تخربيش كاع راهو جاي من عند باريس وضواحيها، واكثر شيء ضواحيها، يلعبوا لك ب les comptes، يلعبوا لك بكلش، راهم دايرين رايهم الله يبعدهم علينا بعد السما على الارض اختي. صح والله فازو كارثة وشبيك، يحبوا يطلعوا يركبوا. لو كان راني في فرنسا تانيك، لو كان راني تاقبه السما، لو كان راني حاكمه لو كان راني حاكمه قناة في هذيك البلاد، لو كان شوية ال pouvoir تاع فرنسا تزاير، بصح ما عندي ما نربح. كان في الجزائر la télé وكاع، لو كان اني في ارقى القنوات في الجزائر حاكمتها complet، مانيش نزكي نفسي من الحقيقة اختي. فو لندن هي البلاد راكده كاع. ما فيها community تاع خدمه، ما فيها community تاع الروبات تاع les traditions تاع الجزائر، ما فيها community تاع الكاطو، ما فيها ال community تاع الطياب. ما تقدري ديري فيها والو في المحتوى اللي راني فيه. بصح لو كان راني في فرنسا، لو كان راني عديت القمر، اقسم بالله ثلاثه، فهمتوا؟ زقزقة العصافير اللي ما دارتش تاريخ في فرنسا فيما يرضي الله، المعارف وفلانه وفلان. لو كان راني modéliste، لو كان راني مانكان، لو كان راني chef de cuisine number one، لو كان راني في la 6، لو كان راني في TF1، لو كان راني سفيرة الطبخ الجزائري لتم. بصح انا ربحت راسي، l'âge تاعي ما راهوش تاع ضحك ولعب فيسبوك يوتيوب وش رانا مواقع التواصل. انا كي يطاكيوني هكذا بالهجوم اللي راهو عليا وبال signal، اقسم بالله ماني سامعه. نوض الصباح جاب لي تبسي مولا بيتي، حط لي هكذا التبسي وقال لي كولي يا ملكتي. الحمد لله، اكبر نجاح درته في حياتي، راجلي في كتفي، ولادي الحمد لله. حاجات واحد اخرين والله ما نسمي حاجة ولا شيء. بصح لو كان راني في فرنسا نولي نهضر معاه ب les messages، نكبر كبري ونحوس كيفاش نولي. مازال لي الاحلام تاعي ما يخلصوش، نحوس نسوق، نحوس نطير، نحوس نفواياجي. شوفي في هاي ليك بنتي، ها عايشه في هاد البلاد، هاي صغيره، دات واحد 20 بلاد، 20 بلاد وحدها بلا زواج. تحوش دوكا ما تلقى ملك وحياتها باش تروح. الله يعطيكم غمة امكم ان شاء الله. شو الشر، لو كان راهي تحوس على الراجل اللي تروح تفواياجي معاه، تروح دير معاه. اختي لا لا، تولي تحوس تروح تتزوج ودير راجل وخطيبي ومن بعد راني رومبيت معاه. اختي c'est vrai، هذه هي والله غير vraiment تاع دار وبنت اصل. الحمد لله اختي، وحق الله غير قادرة ندير العجب لا ما عجب. نحب داري اختي. انا نروح لتما باش نفقد داري ولادي وراجل بعد الراجل. يا اختي يا اختي، نقولها لكم ونعاود، قسما بالله رجال، تحياتي لكم ومع كل، لا ماشي كاع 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 كاع، بصح اختي كاع هكذا زرابط. اختي هي قاعدة مسكينه في الدار تهمبلو وتندبلو ويقول لك les problèmes مع ma femme، يحوس مرا واحدة اخرى دراكا sans pitié. وكاين نساء يعطوا الفرصة اختي، ما الرجل الله غالب ما يقدرش يشد روحه، بصح النساء تما طلقات روحهم بزاف اختي، ما يتبلاوها بالسيف. يا حسرة على الله يسلمك. هذه هي هكذا مالا الحبة بقاتنا هكذا. شتو هذاك برك راهي 12 غير، ام بداو يطلعوا غير les noms، معليش ام يطلعوا غير les noms. حنا قصرنا فضفضنا، بدينا live شباب مع الاول. هذه هي وهذا هو. تهلاو في روحكم، راكي مليحة برك، ربي يحفظكم يبعد. والله غير هذه هي، تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، بشره من لندن اللي هي عاصمة. انا بداو ينبحوا هادو طلعوا لي في مخي. تهلاو في روحكم، سلامه.